التصرفات، انا نجيب لك مثل. اعطيني مثل. في رمضان ماشي حمله انتخابية سابقه الاولانيه. واه سي. وقولي واه. بلاتي، فاش تتقول هذه ضد، هذه حكومة ضد الشعب، هذه حكومة منبثقه من الشعب، هذه حكومة تتشكل من ثلاثه. عند الشعب. تتنزل عند الشعب. لا، اذا كنت انت حكومة ما تلقاوهاش عند الشعب. سير دابا المدينه، المدن، القرى، ما كاينش اللي تيقول لك على هذه الحكومة عندها، بالاخص من يسيروا هذه الحكومه. غنقول لك تيجبدوا les chantiers، هادو ce sont des chantiers ديال الملك، جلاله الملك، ولكن حتى واحد ما نجح فيهم. لا. الصحة نجحات. انا نقول لك حنا جينا والتزامنا مع صاحب الجلاله ومع المغاربة هو ننزلوا الارادة الملكية ديال الورش الاجتماعي. ما واش في طرف خرجوا القوانين. اسي شاكر. ولكن التطبيق ما نجحش. اسي شاكر، واش في ظرف 3 سنوات بغينا نحلوا اشكاليات المغرب كامل؟ وما تقوليش اجتماعيه. لا لا، لان كانت اراده، لان كاينه اراده سياسية باش ننزلوها، وكذلك لا، باش الحكومة ما تتواصلش، باش الحكومة ما تتواصل. هادو وزير تيهرب من البرلمان الاسئلة الصحفيين، هذا تواصل؟ سي شاكر، نكونوا مع المغاربة ايجابيين ونعطيو المغاربة رسائل الامال، لان بلادهم مستقره لا اقتصاديا لا اجتماعيا. الامل عطية جيبو، عطية قرايته، عطية التطبيب. شكون؟ ودابا قول لي انا، الطبيب المستشفى ديال الرباط اللي كان في مولاي يوسف غيهدموه غير شي حوايج اخرى. فين هو السبيطار ديال الرباط؟ لا، السبيطار الرباط الا تدوز من الشارع راه تيبان لك بان من اهم السبيطارات في افريقيا كاينين في العاصمة تاع المملكة المغربيه، وهذا افتخار لنا كاملين كمغاربه. يس فعلا، تنقولوش ما. والسي شاكر، انت بغيتي تطرح السؤال وتتجاوب عليه، وعطينا، طرحتي السؤال خلينا نجاوبك. قلتي لي السي شاكر بان فينا هما هاد الركائز سميتو، فين عمر في تاريخ المغرب كان الدعم المباشر للمواطنين؟ ما نزلوش، كاين اللي ما خداش. لا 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 لا، هادو اشاعات. هضر معايا بالارقام. كاين الناس يقول له عندك الراديو. 12 مليون. عندك الموتور، انت ما دخلش. 12 المليون، ما كاينش حتى شي دعم. دخلتي واللي ما كاح ما عنده والو. سي مريض. ايوا هذاك هو اللي في حاجة عند دعم ديال الدوله. portable وعنده موتور، تتقول له لا ما نعطيكش. ما يمكنش.